انا هتعامل مع فيديو محمد سلام اللي نزل يوم 25/10 سنة 23 على انه مشهد سينمائي، سميها سينما الحياة يا سيدي، ونحلل كل كلمة وكل تعبير من وش محمد سلام عشان اللي ما خدش باله ياخد واللي ما فهمش يفهم. وانا المرة دي لا عايز منك لايك ولا شير، كل الحكاية اسمع للآخر عشان دي واقفة مع سلام. احكي لك. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سلام بدأ الفيديو بالسلام والدعاء لربنا لتخفيف التوتر عنه، لأنه كان عارف إن الكلام اللي هيقوله هو أخطر كلام في مشواره الفني تقريبا، فاستعان بربنا وبدأ كلامه. سلام بدأ يشرح موقفه عن المسرحية اللي هتتعرض في موسم الرياض، وبنفس التوتر وصوت ريقه وهو بيتبلع بصعوبة يكمل كلامه ويقول المفروض إن احنا هنعرض يوم 30/10 سنة 23. إن شاء الله المفروض بكرة هسافر الرياض عشان أعرض مسرحية زواج اصطناعي إن شاء الله يوم 30. وفي اللحظة دي سلام فتح قلبه للناس كلها وقال لهم إن أنا مش متخيل إن أنا هروح أغني وأرقص في نفس الوقت اللي فيه إخواتنا بيموتوا. وبعد تنهيدة وسكتة بسيطة سلام يواجه العالم بمشاعره. بس أنا حاسس إن أنا لو عملت كده هبقى أنا أكني زي اللي بقتلهم بالظبط. ازاي هروح اعرض مسرحية واخواتنا بيحصل لهم كده؟ انا حاسس ان انا لو رحت هكون زي العدو بالظبط. سلام هنا كان يقصد مين؟ يقصد الممثلين المصريين اللي راحوا المهرجان، ولا يقصد القائمين على المهرجان نفسه؟ وفي الحقيقة بعد تركيز شديد قوي في ملامح سلام وفي نبرة صوته، هو لا كان يقصد ده ولا كان يقصد ده. سلام كان يقصد نفسه، لانه شاف نفسه في صورتين في مشهدين سينمائيين. المشهد الاول انه راح ووقف على المسرح بيرقص وبيغني وهو في خياله شايف اخواتنا بيموتوا، والمشهد التاني وهو انه رفض، وبعد ما رفض قاعد بيواجه مشاكل كتيرة جدا، منها مشاكل قادرة تخليه ما يمثلش تاني ابدا، واحتمال تقضي على مشواره الفني كله. فأنا مش متخيل الصراحة يعني إن أنا هروح أعمل مسرحية وأهزر وأغني وأرقص. وهنا سلام قرر يختار المشهد اللي هيقدر يعيش بيه، وقال انا بعتذر اني مش هشارك في موسم الرياض، وهختار المشهد اللي هتسأل عليه يوم القيامة. فدلوقتي لما يعني ربنا يتوفانا ونتسأل كلنا، انت ساعدت اخوك المسلم عملت له ايه؟ ولانه عارف خطورة الاختيار، ولانه شاف المشهد واختاره قال بالكلمة انا عارف ان التمثيل هو مصدر اكل عيش الوحيد، ولكني مش هموت من الجوع. سلام كان عارف كويس اللي هيحصل له ورا الاختيار ورا الكلام اللي هيقوله، وكل ما عينيه كانت بتبعد عن الكاميرا كان بيبان على ملامح وشه صعوبة المشهد اللي اختاره، لانه كان شايف العواقب وموافق عليها مقدما. وفعلا انا التمثيل هو مصدر دخلي، يعني ده رزقي ورزق اولادي، واللي بصرف عليه من بيتي من التمثيل. سلام ما سابش كلام هيتقال بعد الفيديو الا لما رد عليه سبحان الله، منهم مثلا ان الفن رسالة، وانت بتقدم كوميديا وادخال البهجة على قلب مؤمن ثواب انت هتاخده عند ربنا، الى ان سلام رد بسؤال قفل القضية، قال في الوقت ده مين اللي محتاج ندخل البهجة على قلبه؟ بس السؤال مين اللي احنا محتاجين ان احنا ندخل البهجة على قلبه دلوقتي؟ سلام دعا ربنا انه يحفظه من الرياء والنفاق والكذب، لانه جاي يشتري نفسه قدام نفسه، جاي يختار المشهد الاهم بالنسبه له. فيا فن يا مصري ويا فن يا عربي، سلام عمره ما كان يقصد الاهانه لحد، سلام اختار ما بين مشهدين اصعب من بعض، واختار المشهد اللي ممكن يضيع منه شغل ولكنه مش هيضيع عنده قيمه نفسه. فكروا شويه مش هتلاقوا معنى ارقى ولا اسمى للفن من موقف محمد سلام. ولسه صوت نفس سلام وصوته وهو بيبلع ريقه بصعوبه بيعبر عن مشاعر كل فنان حقيقي شاف المشهدين اللي شافهم محمد سلام. وانا المره دي اللي هقول لو عجبك الفيديو اعمل لايك، ان شاء الله ما عملته لايك. انا مع محمد سلام، اشوفكم الفيديو الجاي. احب اقول في الاخر بس اللهم طهر قلبي من النفاق وطهر اعمالي من الرياء.